السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، خالق السماوات والأرض وجاعل الظلمات والنور، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والرسل أجمعين. بشر وأنذر ووعد وأوعد، أنقذ الله به بشر من الضلالة وهدى الناس إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال الشاعر: سل إن جهلت الناس عنا وعنهم، سل إن جهلت الناس عنا وعنهم، فليس سواء عالم وجهول. أيها الإخوة، وقد جاء في سنة رسول الله بيان فضل العلم وأنه من أعظم القربات وأقصر الطرق إلى الجنة. يقول عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء. وإذا حرم العبد العلم وبقي في ظلمة الجهل تخطفته شياطين الجن والإنس. لذلك قال صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه. الله عز وجل قدم العلم على العمل، فقال سبحانه في كتابه: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. رفع الله به أهله درجات فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ومكانة أهله عند الله عظيمة، فقال سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ولشرف منزلته وعظم مكانته قرنه الله بشهادته وشهادة ملائكته، فقال سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وامتن الله بها على عباده إذ بعث فيهم من يعلمهم إياها، فقال: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. نعمة أمتن الله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من قبلنا، فقد قال تعالى: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. أيها المسلمون، وفضائل طلب العلم عظيمة وثماره قويمة. الأول: يكفي شرفا لأول العلم أن الله عز وجل استشهدهم على ما شهدوا به هو تبارك وتعالى. قال عز وجل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. الملائكة شهدوا وأولو العلم أيضا شهدوا أن لا إله إلا الله. الثاني: العلماء هم ورثة الأنبياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه الترمذي. الثالث: العلم نور يهدي الله به من يشاء في هذه الدنيا. قال تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. الناس في الدنيا صنفان: أما شخص لديه علم ونور يهتدي به، وأما أعمى لا يرى. الرابع: رفع الله عز وجل قدر أهل العلم لا لحسب ولا لجاه ولا لمال، وإنما بسبب العلم. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما
سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه الترمذي. لا ينقطع حتى بعد موت الإنسان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. يكفي في فضل العلم أنه علامة على إرادة الله عز وجل الخير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري. الآن ما حكم الطلب العلمي الشرعي؟ طلب العلم الشرعي فرض كفاية، إذا قام به من يكفي صار في حق الآخرين السنة، وقد يكون طلب العلم واجبا على الإنسان عينا أي فرض عينا، وضابطه أن يتوقف عليه معرفة عبادة يريد فعلها أو معاملة يريد القيام بها، فإنه يجب عليه في هذه الحال أن يعرف كيف يعبد الله بهذه العبادة وكيف يقوم بهذه المعاملة، وما عدا ذلك من العلم ففرض كفاية، وينبغي لطالب العلم أن يشعر نفسه أنه قائم بفرض كفاية حال طلبه ليحصل له ثواب فاعل الفرض مع تحصيل العلم. وأخيرا أختم كلامي بقول الشافعي رحمه الله: أخي لن تنالوا العلم إلا بستة، أخي لن تنالوا العلم إلا بستة، سأنبئك عن تفصيلها ببيان: ذكاء وحرص واجتهاد وبلغه وصحبة أستاذ وطول زمان. هذا ما عندي وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.